هاي، ازيكم؟ النهارده جايين نتكلم فيديو جديد. بس لو متنسوش تعملوا لايك واشتراك. فيديو النهارده هو محبب جدا لقلبي بصراحه، وهي يمكن اكتر حاجه الناس بتوصف ساره بيها، هي نفس كده، انت بارده بجد. بتخليكوا باردين يا جماعه. يعني هو احنا، يعني انا بصوا، انا هحكي لك تجربتي. ان انا شخص اصلا مش بارد خالص في الاول، وانا كنت شخص عصبي بطريقه، يعني ما زلت الحبه، بس لا يعني كان الاول كان الموضوع كان صعب قوي قوي قوي. من اقل حاجه بتعصب، من اي حاجه اعصابي مشدوده. بيبقى في اسباب يعني راجعه لكده، بس برضو العصبيه صعبه قوي، صعبه قوي بجد. وانا اعرف ناس برضو يعني عصبيين اكتر مني بكتير، او اذا كان نفس ما انا كنت زمان. بس حصل حاجه كده فكان لازم خلاص عصبيه. لا، فهي جت حاجه علمتني ان مش كل حاجه ناخدها على اعصابنا، عشان لما كنا بناخد الحاجه على اعصابنا بص لنفسك كده هتلاقي نفسك بتتعب، وهتلاقي نفسك انت اللي بتتضايق، وانت اللي بيجيلك مشاكل نفسيه، وانت اللي بيجيلك صداع، وانت اللي جسمك بيتعب، لان جسمك زي حالتك النفسيه. لو انت مش مبسوط او انت عامل يعني شدت اعصابك، متوتر وقلقان، هتلاقي جسمك كمان تعبان، مش قادر تعمل حاجه. وده لان انت اللي بتوصل كده لجسمك، فاهم؟ فبلاش يعني عصبيه، وبلاش نبقى ضاغطين قوي على نفسنا في حاجات كتير قوي فعلا ما بتستاهلش. خليكي بارده او خليك بارد، مفيش حاجه مستاهله اصلا. لو احنا خدنا كل حاجه كده هتحس ان الدنيا لذيذه وسهله. مشكلتنا بس ان احنا كل حاجه بناخدها على اعصابنا قوي. مشكلتنا بس ان احنا يعني مش عارفين نتعلم البرود حبه. انت بنضايق لما حد بيقول لحد انت بارد. لا، ما ايه يعني ابقى بارد؟ لا لا لا، ايه يعني ابقى بارد؟ ده انا البرود ده اتعلمته بعد ايه. يعني يا ريتني كنت بارده من زمان بجد. يعني انت هتتعب اعصابك او هتتعب قوي، ماشي. ويعني كده اهو، وهتوصل لحاجات صعبه قوي، وبعد كده تدرك ان مفيش حاجه في الدنيا مستاهله. المفروض انا كنت ابرد من كده، المفروض تبقى اعصابي يعني اقل من اللي انا ببقى فيه بشويتين، 3 4. وبالتالي انت بتلاقي ان في ناس بتقابلها في حياتك عندها برود طبيعي. يعني ايه ده، ايه ده، مش جايه البرود ده منين بجد؟ بستغرب لهم. انا بقيت كده دلوقتي، فبقيتش استغرب لهم الحمد لله. فايوه، ايه يعني؟ خليكي بجد بارده. مفيش حاجه مستاهله انك تقومي تعصبي، ولا حاجه تخليكي تقعدي تعيطي 24 ساعه عشان شخص مثلا عمل موقف ضايقك. اعملي انت كمان موقف يضايقه وخلاص، خدي منه موقف واسكتي. حد عصبك وعمل لك حاجه، خليكي بارده، اتعاملي ببرود. البرود يا جماعه بيوجع الاعصاب جدا للشخص اللي قدامي، وبيحرق دمه اكتر من ان انا اتعصب واعمل خناقات. يعني انا لما اتعصب والشخص اللي قدامي بيتعصب، خلاص احنا الاتنين ما خدناش حاجه، احنا الاتنين تعبنا بس. لكن عاملي بقى شخص قدامك هو بيتعصب وبيحاول يستفزك ببرود. تمام. او بعدين هزعه وتخلص، ماشي. بعد ما خلصت تمام ماشي تمام، عايزه هتقولي حاجه تانية، ده ابرد بكتير. وده يعني استفزاز وبرود احسن من انك تقومي تعصبي انت كمان وتردي عليها وهو يرد عليكي. لو انت شخص بتتخانق مع حد، البرود بيوجع اكتر بكتير قوي انك تقوم تعصب وتتخانق. فمش كل حاجه ناخدها على اعصابنا. مش كل واحد قال لنا كلمه يبقى الكلمه دي يقصد بيها حاجه وحشه فاقوم متخانقه معاه، وهو ممكن الشخص ما كانش يقصد كده. بس احنا اللي بنخلي الحاجات بسرعه تتفسر على مزاجنا. انا فاهمه ان انا لما اتقال لي كلمه هاخدها على محمل انا، او انا ازاي بفكر فيها. لو انا فكرت فيها ان هو مثلا كان الشخص ده كانش قصده يقول لي كده، بس هو قالها مثلا عشان يقول لي الحاجه دي، خلاص يبقى انا شخص مرن وبالراحه وبهدوء. انا مش بقول ان يبقى الشخص بيغلط فيا واقول لا لا خليني بارده، انا مش بقول كده، بس خلينا باردين حبه، عشان طول ما احنا بنبقى بنتعصب بسرعه، بنعيط من اقل حاجه. لو شخص انا بتعامل معاه مثلا صاحبتي، ولا شخص ده مثلا انا خطيبته، ولا ايا كان، وبيعمل حاجه بس بيجرب ان هو يشوف ان هيستفزني ولا هتعصب بسرعه ولا لا، قوم انا مولعه في نفسي وقايمه مش طايقه نفسي. ليه يعني؟ ليه؟ ما تخليكي كده اللي هو هاديه شويه يعني. عادي تمام، مش انتوا عصبتني، خلاص ما فيش اي مشاكل. طب انا مش متضايقه بقى، هتلاقي نفسه هو اللي مولع في نفسه، هو اللي مش طايق نفسه، ان هو ازاي انت ازاي كده بارده، اللي هو برود اعصاب كده مش طبيعي. ده اللي هو يعني لما بنوصل للمرحله دي اعرفي ان كان في كتير قوي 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 حاجات قوي شخص مر بيها، هو ما وصلش من البرود ده بسهوله. تمام. فلما تشوف شخص كده، يعني هو ما وصلش كده بسهوله، بس هو ده اللي بيبلك اللي هو ايه البرود ده، فاهمين؟ فخليكي بارده. مش كل حاجه تاخديها على اعصابك، مش كل حاجه تتعصبي، مش كل حاجه تتخانقي، مش كل ما واحد ماشي في الشارع قال لك كلمه ارجع اتخانق فيه وامسك فيه. ما تخليك بارد. انا مش بقول نسيب حقنا، بس خليكوا باردين على الاقل. خلينا مش كل حاجه ناخدها على اعصابنا ونتضايق ونتعب، والجهاز العصبي بيتعبنا، الجهاز الهضمي واي حاجه بتتعبنا. لا، خلينا باردين بجد. يعني عادي، اوكي.
ايه يعني لما مش عارفه ايه بوس بالراحه. ايه يعني لما التارجت بتاع الشغل يتاخر شويه؟ عادي خلاص انا هخلصه من غير ما حضرتك تزعق. بس كده بهدوء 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 بهدوء. هتلاقي بقى لما تاخدوا الحاجه سلسه كده، الناس نفسها هي اللي عايزه تساعدكم، والناس نفسها يعني عارفه اللي هو ايه، هتقدم لكم الخدمه من غير ما تطلبوها بجد. لكن لو انت شخص متعصب ومش طايق نفسك، هو هل حد هيجي يقول لك معلش هتعمل ده مكانك؟ لا. لكن لو انت هادي كده وعندك برود شويه، انا معلش اتاخرت ومش لاحقه اعمل حاجه، لو هو شخص مش مرتبك، مش 24 ساعه قاعد متوتر يا لهوي مش عارفه ولا عندي امتحان واقعد اتعصب انا مش كده. لا، انا هاديه يا جماعه، اهدوا في ايه؟ عندنا امتحان؟ طب ماشي احنا هنذاكر، مش ذاكرنا هنحل، مش حلنا هنخش بكره نقفل الامتحان، خلصنا. مش محتاجين ولا نعيط ولا نتعب اعصابنا ونشد ما ناكلش ولا اقعد قلقانه طول الليل. ايوه اتعلموا كده، لان انت اللي هتتعب وانت اللي في الاخر هتبقى يعني هتمر بحاجات صعبه. واسمعوا مني، هتمروا بحاجات صعبه. فبلاش لو احنا بنتعصب دلوقتي على اقل الحاجات السهله التافهه، معلش ان هي ملهاش اي لازمه، لما تكبر شويه تشوف مشاكل اكبر بكتير، او حتى لما تقعد تسمع مشاكل ناس قدامك تقول يا انا كنت بتعصب عشان كده، يا انا كان بيتحرق دمي عشان كده، انا ازاي ما كنتش بارده في الموقف ده. هتلاقي ان في ناس لا، ده في مشاكل اكبر بكتير ما تتخيل، بس انت بس اللي بتشوف مشاكلك كبيره وبنفخم من المشاكل قوي بتاعتنا. ممكن تبقى مشكله سهله وبسيطه ممكن نحلها بسهوله، بس احنا بس اللي اهو كده اهو لو بنقوم نولع في الدنيا. انا ما عنديش مشكله نعمل كده، بس لما تكون المشكله تستاهل. لو الحاجات حاسين ان هي سهله، لو انت حاسس ان انت بتزعل وبتاخد مده كبيره قوي في الزعل مع شخص وانت مش عارف انت بتزعل منه ليه، او الزعل ده يستاهل ولا ما يستاهلش، ممكن نخلصه في نص ساعه، وانت اللي بتكبر الحاجه، يعني راجع نفسك. راجع نفسك، لان انت اللي بتضيع من وقتك كتير وبتضيع من طاقتك وبتضيع من فرحتك، انت اللي بتزعل في الاخر. فلو انت بتعمل كده، لا راجع بقى تفكيرك وراجع نفسك، وشوف ان في حاجات كتير قوي مش مستاهله احنا نزعل عليها، وفي حاجات كتير قوي احنا بنتكلم عليها، وفي ناس كتير قوي قوي بنعمل لهم قيمه في حياتنا وهم ولا حاجه. بس احنا لو اتعاملنا ببرود، اللي هو لو الشخص ده عامل لي حاجه انا مش خلاص اللي هو مش انت عملت الحاجه دي تمام ماشي خلاص، هعاملك بنفس المعامله بس وانا ساكت. مش لازم اقوم ازعق، ومش لازم اقوم اتخانق، ومش لازم اقوم اوريك ان انا احسن منك. لا، ممكن اوريك ان انا احسن منك وانا قاعده وساكته، وانا قاعده وساكته بعينيا، بتصرفاتي، بلغه الجسد مهمه جدا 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 جدا، وتعلموها عشان هي مهمه قوي. مهم قوي انك تقروا الناس اللي قدامكم، مهم قوي ان انت لما تعوزي تعملي تصرف من غير ما تتكلمي هتعمليه بلغه الجسد بتاعتك. فمهم برضو تعلموها، ويعني موضوع مهم. فمش لازم كل حاجه نرد عليها. اتعلمت بعد كده ان مش لازم كل حاجه نرد عليها خالص بصراحه. يعني في حاجات كتير قوي ممكن نبص بصه ونسكت، وتلاقي الرد وصل للناس اللي قدامنا من غير ما تقومي تزعقي ولا تقللي من نفسك ولا تقللي المكان اللي انت فيه، ولا الناس تاخد عنك فكره مش كويسه بسبب حاجه ضايقتك. انت كان ممكن تردي عليها رد، انا فاهمه ان انت ممكن ترد عليها رد يموتها، بس اسكتي كده مره وشوفي البرود اللي الواحد يعني البرود ان انت تبقي واصله له، والشخص التاني يبقى عايز يقوم يولع في نفسه وفيكي من كتر انت ازاي جايبه البرود ده. فخليكي بارده، خليك بارد شويه. مش كل حاجه هناخدها على اعصابنا، مش كل حاجه في الشغل مديري زعق لي فلازم اقوم اتخانق واعيط واقول له لا انا ما حدش زعق لي. لا مش انت مش زعقت لي تمام، مش قلت لحضرتك خلاص التارجت ده جاي ميعاده انا لسه مسلمتوش، خلاص هخلصه تمام. التارجت ده ميعاده يوم الخميس، النهارده التلات، حضرتك بتزعق لي ليه؟ لما اخلص التارجت هسلمه. بس كده ببرود بهدوء، هتلاقوا الدنيا كلها سلسه، والدنيا كلها تحت رجليكوا، والناس كلها بتحب تساعدكوا، والناس كلها عايزه رضاكوا. رضاكوا. غير بقى لما تبقى شخص عصبي، وشوف انت بقى لما بتبقى متعصب وعايز تقوم تهد الدنيا، الناس كلها ولا بيبقى همها اللي هو انت هتعصب وتولع في نفسك، بعد كده هتهدى انت وهتلاقي نفسك بوظت الدنيا بعد ما تهدى. فركز في حياتنا، خلينا حاسين ان الدنيا اهدى بكتير من اللي احنا بناخدها، وخليك بارد وخليكي بارده. واخر حاجه عايزه اقولها، شوف كده كم موقف حصل قدامك ما كانش المفروض تقوم تزعق فيه، ما كانش المفروض تتعصب فيه، ما كانش المفروض تاخده على اعصابك، وانت استعملته بطريقه غلط. شوفوا في فيديو جديد، باي باي.